شوف وليدي، حنا محوق لينا من لابياسو، محوق لينا من رجوع الملك محمد الخامس، وحنا في هاد الديور، وراجلي ميت، جابوا l'ambulance وداو فتحوه وصابوا الغبرة القاتلة. وراجلي كان خدام بماكينة الحجر، كيقلب الفاقو على ظهره، كيشد البنسه بحالك وهادي بحالك ويقلب الفاقو على ظهره. ونهار مات جابوا l'ambulance وداو فتحوا صابوا الغبرة القاتلة. كتبقى شهرين. شحال في عمرك الشريفيه؟ السلام مدام. 70 وكثر. 70 وكثر. عاقل على هاد عاقلة. الذاكرة. كلشي هاد الدراري راهم زايدين على يدينا. هاد العيدي ولا هاد الشيء كانت عدوتي كتقبل الناس هنا في الدرب. شي هاد الدراري كلشي زايدين على يدينا، قديمة هنايا. سبحان الله. أنا جيت من 12 عام شفت هنايا. وجيت لهذاك لابياسون. ملي بناو لينا هادو طلعنا هنايا، فرقوا عنا السوارت وطلعنا من تما وحنا جالسين حتى درك. حتى قال لك يلاه. كنتو مضوين بالضو ولا دايرين الشمع ولا لا؟ شنو؟ بالشمع. بالشمع. لامبات وكان هنا بالشمع، فهمتي؟ راه كانت كاين الماء تفرع على كاين. الشمع ولا لا. نعم. ولكن الماء راه كاين من النهار الماء الاول كان. فاش النهار الاول كان. اللي جينا وجدودنا هنايا لهاد الدرب هذا. الماء كان وليدي. وكانوا كيخلصوا، كان كانت الشركة كتقطع لهم واحد قدر 10 رمزي ريال، 10 ريال. 10 ريال ديال السكن. يعني بحال كانت كتحسب لهم السكن هنايا بهذاك الثمن 10 ريال، راه في هذيك الوقت راه عندها قيمة. الاناره كانت في الزنقة، الاناره كانت في الزنقة. بصح. كان واحد السيد الله يرحمه كان سميتو نوير، كان مقابل الحي من داك الشيء، كان كيشطب، يجمع الزبل حاشاك، رد البال الدرب. الشركة. الشركة اللي دايرها، وكانوا كيجيو من الاسبوع للاسبوع كيديروا داك الشيء. والوالد عندي الله يرحمه سعد فدواش هو اللي كان كيسوق ال machine هذيك الساعة من سيدي عبد الرحمن، كتدي ال carrière ال gravier للمرسى. ملي عاود جا لهنايا عاود عطاه واحد شي كاميوات تيقول لهم الدامبير، كانوا هما ثلاث الناس كيسوقوهم، كانوا فيهم نصارى. ملي مشاو نصارى شدوهم هما ثلاث الناس، كان الوالد الله يرحمه، كان بوعزه الله يرحمه، وكان مصطفى الطويل الله يرحمه. وهذه هنا هذه المدرسة قرينا فيها، وكان واحد النصراني الشاف ديالهم كان كيقول لي بزاف الله يكثر خيره، واخا نصراني بالفضل ديالو وفضل الله سبحانه وتعالى باش عرفنا حنا جوج حروف اللي كنقراو. كان كيجري علينا من بلاصة لبلاصه باش يجيبنا للمدرسة، حتى من اللبس ديال المدرسة كان موحد. شكون اللي تقرا معاهم في ذاك الوقت؟ هنا ما كاينش شيء. كان قيدي، كان قيدي. بات الجيل اللي كان قيدي. بن ناصر كلشي. كان معايا الحاج احمد بن ناصر، كان معايا قيدي اللي كان لاعب ديال الكره، كان شباب المحمدية، كان شباب المحمدية وجا الوداد. في الاخير كان قماحي عبد القادر. هادو ولاد الدرب. ولاد هذا الجيل قبل منا حنا، الجيل ديالو هو. كان ابراهيم تدارت الله يرحمه مسكين، هذاك الولد ودرا هو باقي هنايا. وليد ادريس هو كان معكم حتى هو. هادو كنا ماشي. انت ما قريتيش معاهم السي العيدي؟ لا، هذه اللي هذا الفريق اللي كيقول لك بان اول فريق في الدار البيضاء وفي المغرب اللي استضاف الكوكب المراكشي باكمله. جاو داروا l'aller هنا في هذه المدرسة، قسم عندنا عطيناهم قسم باتوا فيه، وكان ذبح الطور. لا، انا تكلمت على اللي كان تيقراو معاه في المدرسة. لا، اللي قراو دابا هاد الجيل ديال هاد قاسم فدواش، الجيل حنا الجيل الثاني ديالو. هما فرقه ديال الكره. فرقه هذه اللي وكانوا كنتو تقراو في نفس المدرسة. نفس المدرسة. غير هاد الفرقة. كنتو دايرين فريق. المديرة كانت قوريه مدام جومي، هي اللي كانت مديره ديالنا هنايا، كانت مدام جومي. قريتي معاهم؟ تقريبا قريت واحد العام ولا ما كان، ولكن ماشي معاهم هما، مع من يحيدوا هما قرينا حنا. كانت la cantine عندنا هنا، كان كل شيء عندنا. ها مدرسه، ها مدام جومي. والمشكل اللي عندنا حنا، انا صغير. المشكل اللي كان عندنا حنا هنايا كانوا درب واحد كل شيء، وهاد الدرب كله بقى مجموع لحد الان. ما كاينش عندنا حنا قوة البراني ولا شي حاجة تزاد ولا شي، عائلة وحده، ما كاينش شي واحد. هذاك التفراخ العشوائي. لا لا، ما خليناش. لا. ما خليناش. التفراخ العشوائي ما عندناش، وانما السبب ديالو. السبب ديال المسيرة ديالنا اللي باقا كاملة، وهو الناس القدام انضمام. هادو اللي مشاو ما ساكنينش، ما كانوش غير داك اللي جاو عمتي خالتي نزلات. اما الناس اللي باتهم ماتوا وماتوا وشقوهم وجبدوهم وماتوا، هما اللي كيغوتوا على الديور ديالهم. اما اللي جاتو cadeau ما شافوش. يهرس، غير يهرس يمشي. نعم الشريفة. قلت لك هادو اللي مشاو ما ميتينش لي من رجالتهم، وما شافوش داكشي اللي شلنا. cadeau جاتو cadeau. ما قدرش لي تما كي بحالنا حنا. وما شرفوش في هاد الحيوط بحالنا حنا. ودابا فين غنتلاحوا فين؟ حنا من رجال محمد فين الخميس ولينا غنتلاحوا؟ سلموا أجي لينا شريك. السوارت وسلموا لينا حنا الورق. صحاب روسنا حضينا هاد الياجورات، بغينا نبقاو مسقرين سلموا فين لينا كنموتوا. كلشي. صعب غيكون ورجالنا علينا. راه 60 واحد، 60 واحد اللي مات. هادي مراتي. هادي راه la nostalgie اللي كنقولها. هادي كتشد اسيدي 199 درهم ولا شنو هي اللي كتشد في الشهر؟ 3 شهور. 3 شهور. بحال بحال. ها هي، ها الصورة ديالها. هذه هو الربح ديال الشركة اللي مشات وتيقول لك اليوم خوي هذا ال bloc ديال الشركه. ها هو كتشد 109 192 درهم. هاد لاله راضيه. يا داكشي اللي خرج لنا، قال لك هذيك معاونة، رحنا عاطينكم الدار. داكشي اللي كنشدو راه بحال بحال. وقال لك هذيك عام معاونة، رحنا عاطينكم الدار. مشيت حتى للرباط شكيت. قال لك رحنا عاطينك الدار وهذيك عام معاونة. سلمات لينا السوارت وسلمات وهادشي لينا عطا الله وليدي. هاد الله يبين الورقات. الحق. هاد المرأة ما هادي تبيعوا فيه ما تشروا فيه وما انا كنت كنمشي معاهم، كندوزو عند علاش لادوش. حنا صابرين في هاد؟ نعم. انا كنت كنمشي مع اسمه الدكتور لادوش حدا سيدي ماريو. دابا هادي وبات هذاك السيد راه فين هو هذا، هادو دفنوهم بدمهم سيدي عبد الجليل هنا، ماتوا بال silicose. انا كنت خدام معاهم، قالوا لي باك تسيلي لينا نمشيو نزبدو ونعطيك شي حاجه. قلت لهم با انا ما نزبدوش واخا ما تعطيوني. وعطاوني dossier، راه كانت معايا واحد المراة هي طامو، كنا في المحكمة كدوي على راجلها مقطوعين لي صبعان. انا نهضر. انا قالوا لي الا ما بغيتيش تسيني في ذاك ال dossier في المحكمة هذيك الساعه. دخلت انا سينيت زعما لا تابع لا متبوع. انا ما نزبدش بوا عندي 30 مليون، وبوا راه عندي الوراق داخل عام 1909، باقي كاع ما تزدت انا. ودخل هو الاول هنا. ومنين بداو ال carrière؟ بداو من حدا ديك القهوة هنا ديال الفردوس، وهما جايين كيبريو على الحجر حتى لقاو هنا. ملي لقاو الحجر هنا كيف كيخموا، انا كنت معاهم داخل هنا في 50 فاش داخل، كان ديك التليفون ديال المانيفيك باقي ما كان، كتدوي غا من هنا لهنا. وهذيك الشهادة ها؟ ديال الشهاده. هذا الشهادة ديال هذا هذه الشهادة ديال هاد الدري. هذا وسام من عند صاحب الجلاله، هذا وسام ظاهر وسام. هذا الحاج عبد الرحمن تقطعت ليه رجلو سيدي، سموه مجروح. علاش؟ لانه تجرح في الشركه. وهذا السيد وهذا اللي كندوي عليه هذا عبد الرحمن، هذا السي عبد الرحمن اللي كندوي معاه مجروح، اول جواز استعطى ب carrière شنيدر، وكانت هاد الشيء ام الربيع كيتسمى بطريق مولاي التهامي. هذا العنوان اللي تيقول لك اليوم نوضوا شوف التاريخ منين تعطى هذا الجواز باش يمشي. وهذا فيه شنيدر طريق مولاي التهامي. 1896. هذا بالحج. شوف الجواز اللي خدا في نفس العنوان ديال هنا باش الشركة صيفطاتو. صيفطاتو الحج. ها هو. 1800. عنده هنا 1896 هجرية تقريبا 1917. كتكون 1900. ربما غادي يكون اول جواز اللي تعطى من الشركة ديال شنيدر هو هذا. ها هو. واليوم هذا راه تيقولوا لنا حنا نوضوا انتم ادماج السكن وكاريانات وما نعرفش داكشي، لانه حنا كنطلبناهم باعادة الهيكله خمسة مرات. اعاده الهيكله بقى في الحفظ، لان الحفظ كيبقى في الجماعة. باش اليوم غادي نجيو عندكم هذا العام اصوتوا علينا، مشى هذا العام جا هذا العام الاخر اصوتوا علينا، وراه باقي حنا تفاجئنا وحنا طلبنا منكم اعاده الهيكله وما تقبلش، واليوم تتقول لي ادماج السكن. وهذوك الميداليات؟ هادو ها الميداليات ديال هاد السيد اللي وريتك انا هما هادو. شوف فيها SITRAM، الميداليه ها هي فيها SITRAM، كفاءة ديالو SITRA SITRA. من بعد جات SITRAM، هادي فرنسيه، وهذه ملي ولات دخلت ولات مغاربيه ملي دخلت معاها Maroc، كما كنقولوا marocanisation. وسام. وهذا الوسام ديالو. ديك التصويره. هذا كل شيء الناس خداو هذا الوسام. علاش؟ وسام ديال الكفاءة ديال السنين ديال العمل. كانوا خداو كل شيء، خداو ميداليات كل شيء. الاباء ديالنا كاين اللي احتفظ بها، كاين اللي مشات. خداوهم من الشركة ديال SITRAM. المشكل اللي كان هنا عندنا في هاد ال carrière اللي كان هنايا. راه كانوا خدامين فيه الناس ديال برا، من السنغال ومن غانا وجايبين multinationale، هاد الشركة كانت multinationale. كانوا كيخدموا بهم هنايا. علاش حنا بقينا ساكنين في هاد الدرب؟ حيت اللي خدم كتقضي عليه الغبرة siliquose وكيهرب بحالو. ملي كيهرب بحالو داروا الناس سكنوا هنايا. كنا ساكن حدا la rame في l'aviation، كانت Royal Air France هي اللي كانت. ناضوا نصارى مع نصارى اتفقوا بناو لينا هنايا، حولونا هنا باش والدينا ما بقاش يهربوا من الخدمه، يبقاو ديما خدامين، ديما يبقاو خدامين. واخا كاين داك المرض وكاين داك الشيء، مسكين كيقول فين غادي نمشي؟ السكنة اللي جا مع ولادو راه كيبات فيها 60 دار كلهم siliquose، كلشي مات وما كاينش واحد اللي بقى حي. حتى دوك les cadres ديالهم كاع اللي كانوا كيهربوا تا هما كلشي مات. دابا المشكل اللي عندنا حنا دابا، هاد الناس اللي شراو راه يلاه شراو، ما شراوش. اخر بطاقة تعطات 1975، ها هي فيها سيترام، ما فيهاش حي دكاله ولا دوار ولا فيها، هي bloc شركة شنيدر ديال سيترام 1975، اخر بطاقة تعطات. تما فين ولات المغربه؟ هنا فين دخلت سيترام. دخلت المغربه يا سيترام، زادوا انا على قبل المارو. هذا حضي. حضي. حضي محمد. حدي محمد، هذا اخر بطاقة تعطات السيد توفى. كاينه الاخرى. نعم. خدمت مع هاد السيد انا. هذا خدام دابا هنا فين دخلت سيترام، هنا فين دخلت مع العمراني، هنا دخل هذا دخل. ايه، تعطينا شي معلومة اخرى. يا سيدي معلومة، هنا دابا هاد الحي هذا تحولنا، داكشي اللي غنقولوا حنا كيقولوه الناس. دابا انا اللي كبير فيهم داخل في 45، حولونا من الليل 45 على حسب l'armée française وامريكان والالمان، هما اللي كانوا محتلين. حنا صغار كنا نسخروا، هما اللي كانوا محتلين المغرب. دابا ملي كانوا هاد المراني تاعي كانت تما، وهذيك كاع هاد العيال اسمو كانوا مزوجين. دابا ملي شافوه بحال هكا قالوا ال patron monsieur ساكس كان في البيرو، قال له دير هاد العيالات وهاد الشيء خصنا نحيدوهم من هنا من حدا العسكر. قال لهم ساكس في البيرو: هاد الناس الا بغيتو تحيدوهم انا بنيت لهم، عوموا بحركم معاهم. مشاو هما جاو هذيك الساعه، حيت الارضية ماشي كلها مستعمره، ما كاينش الوراق، كيبان لك كذاب يقول لك المغرب كله كان مستعمر. مشاو عند فيرار، فيرار كان هو شاد من هنا ومشى حتى لروضة الرحمة ودار من حدا مازولا وجا. مشاو عنده وقال له عطاوهم هاد الارض هذه، خذوها من عند فيرار وعطاو الناس.